مالك؟ L'avocat؟ لا، اسمح لي، نسيت. مالك؟ اشنو مالك؟ شتك. اخويا، كنت غادي نخطب. ايوا. ساعة دابا غنهرب. علاش؟ ناري يا خويا علي، والجواج واعر. شكون اللي قال لي؟ L'adjectif. حنا نصحناه لوجه الله. On l'a aidé, il a failli faire une grande bêtise. بيوتكم تبع هاد البعالك هادو، اش كيعرفوا هادو؟ بغا يخسروا لي l'affaire، بغا يخسروا لك انت الزواج. عرفتي شحال وانا خدام على هاد القضية مع هيفاء؟ شحال وانا كنضارب باش تقبلك، وخصوصا انت عندك السوابق وما زوينش بزاف. كي غندير انا؟ كي غندير؟ ولكن اخويا، راه قالوا لي الجواج دابا تصور غادي نطيح ونموت والدراري والخروق، وغنبدا نشر داكشي في السطح. بالك عباد الله كيموتوا، ها با اسماعيل كيموت، كاين شي واحد كيموت، ها هما عباد الله غادي في الزناقي مجوجين كيبان كيطيحوا. انت باقي صاحبي دري ماك. عرفتي بعدا انا باش تقبل لك هيفاء تزوج بك، راه بقى لي رجلي نبوسها وكنطلب فيها وكنزوج، حيت انت صاحبي، وقلت لها وكان معايا في السيلون وراجل وتعولي عليه وتعتمدي عليه وعنده بيت السطح واعر، وشحال وانا كنصوب. غتخسر ليا كلشي يا صاحبي. وسير دابا دخل عندها، سير دخل عندها ودي لها الورد وفتحها في الموضوع، ان شاء الله ما يكون على الخير. يا نتوكل على الله. صافي يا صاحبي، راه ماشي دراري، راه شوف ثاني الزواج راه برزقو. اه، دابا غتكون هي بقصتها، ياك اخويا؟ إيه، الزواج برزقو. سير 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 l'avocat، سير. اسمح لي، سير. واه واه بهلول. فين مشى l'avocat؟ ما تقولش كنلصقها فيا تا هو. شوف دابا انا راه correcto commission ديال هيفاء صافي في يدينا، لان باش تزوج هذيك عرفتي شنو خصك؟ لا، صعيبه. فين تبلاصيها؟ فين تبلاصيها وهي ولدها؟ مشكله. مشكلة. ال dossier ديالها خايب. آه oui. Défavorable. دابا شنو؟ ولكن خوك معلم. ياك. قديت الامور، صيفط السيد مكوغط، دابا راه غادي يمشي، دابا انت غتبعهم. فضاك اخي علي. ال commission في حوايج اخرين. يلا، شنو دابا خصنا؟ النقافه. النقافة. ال groupe. ال groupe traiteur، العربون. العربون تاخذ من عندهم. علاش دابا تدخل عندهم؟ دخل عندهم شوية ديال العود وغني لهم وهذا باش الامور تهيئ لهم الجو. ماما عايدة ما تقول. يا ودي الله يهديك، رانا مفلاني كلشي. اخي علي. الله، سير. الله، bonne affaire.